شاب مراهق عمره 21 سنه، طاب مصف كليه وطالب، باقي بس يصعد يضرب العميد ويطلع. طلع بالباب يلا لزموا الفيديو. انا شفت الفيديو هسه نشروه، بالباب يلا لزموا. سبب الفساد المستشري بالمجتمع وصل بينا لمرحلة انه طالب يطب على جامعه يطب ويطب يصفط جامعه دراسه. بسبب شنو؟ بسبب الممنوعات الجاي يبربعون بها. عمي كافي، والله كافي. لازم اكو حل، لازم اكو حل للتعاطي هذا، لازم تشوف لكم حل. ابو الامنية تدور بس باجات وجقاير، جديات والله. فتش شنو السالفة؟ الله يستر. نهاية هاي المواضيع اللي صارت، الطفلة المراهقة اللي رست براس سنة وغير بنات هم مراهقات، وهذا المراهق اليوم اللي طب كتل بالجامعة، تروح تبوس ايد امك وابوك وتحمدهم على هاي التربية اللي ربوها لك. ترى اساس البشر تربية الاب والام، رقابة الاهل. فانت تروح تحمد الله وتبوس ايد امك وابوك على هاي التربية. البشر منه لحد ما يموت الناس ما تحمد بشيء، تحمد بتربيته وباصله. والله هذا اصله ذهب، والله هذا مربى زين، من هاي الكبر. فالتربيه الصحيحة هي الاساس اللي تبني الشاب والشابة. ونعم التربية انه انت احنا تربينا على تربيه صح، نخاف الله، نخاف نأذي بشر، نخاف نضحك على بشر، نخاف نأذي حيوان. هاي التربية الصح. نروح نتمرن ونسمع درب النجف لو فات لا.